مرحبا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير يا رب. موهيتو ليمون ونعناع اطيب من الكوفيهات. بالبداية راح نحتاج ليمونتين نقطعهم مثل ما شايفين بالشكل، نتخلص من القشر، نتخلص من البذور كل الزين. البذرة تسوي مرورة بالموهيتو، نتخلص من يمها، والقشر هماتين اذا بقى شوية عادي، بس ما نبقي كليته. راح نجيب الخلاط، نضيف الليمونتين اللي قشرناهم وشلنا البذور منهم، نضيفهم كليتهم بالخلاط. كلش طيب، كلش انصح بيه، وصيف ونحتاج هيش عصاير fresh. بعدها راح نضيف حبات من النعناع، تقريبا 4 ورقات 5 ورقات، يعني على حسب الذوق. عندنا خاشوقتين شكر، واكيد لازم ثلج، نضيف كمية من الثلج وربع glass مي فقط حتى تمتزج المكونات بالخلاط عدل. راح نشغل الخلاط لحد ما يتكسر كل الليمون والثلج، نخلط كل الزين. هنا هاي شوية مي وشكر، نخلي قاعدة الكوب بيها حتى يعطيني هيك مثل الديكور كلش حلو. نحضر glass نا، ثلج، ليمونة، نعناعتين، ونضيف العصير اللي سويناه. بعضها راح نضيف سفن اب او مياه غازية فقط، قرنشاها بشرايحة ليمون. كلش طيبة، كلش انصح بيها، منعشة ولذيذة وتفيد خصوصا صيف وحار. اتمنى عجبكم فيديو، لا تنسوني بال like وتعليق الحلو.